A-Town down. Okay, okay. يلا جاي. اليوم حاتم. تفضل تفضل تفضل. حاتم والله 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 جاد ادعي لك ليل نهار ليل نهار على اخلاق طفولة ولدك. يا حيا والله زين ونعم التربية. تسلمي تسلمي يا رب. شلون دراسته؟ شلون ايامه؟ الحمد لله الحمد لله والله عال والله والله مقضية دراسته والله مقضية والله دراسته. عندي الولاد والله اخ اخ ايش قد مشتهي يطلع ولادي مثل اولادك. ان شاء الله زين، ان شاء الله دراسته زينة. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والله مقضية غرفته وعم درس الحمد لله. الحمد لله والله ايش قد مشتهي ولدي. هيك وصل على مراتب ان شاء الله يا رب يا رب الله يسمع منك. ولادي والله قاعد اريد يدرس يهتم بالدراسة زين والله. ليش شو بو؟ اخ اخ معقدني كل يوم يلعب ببجي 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 يا اخي الببجي ذبحتنا يا اخي والله الببجي ذبحتنا. الحمد لله والله انا ابني مقضية جوا بالغرفة عم بدرس الحمد على لله. الله على الله. صحنا صحنا عليه خلينا نجي نشوفه ونسلم عليه والله مشتاق لابنك. يلا يا ابني يا حاتم. يا حاتم لك جيبه جيبه. لك ايش نجيبه؟ يا حاتم تمام. ثواني يوم ثواني. ايش عم معك؟ ايش في؟ بس ضلت اخر واحد ضل. لك قتله. لك جيت. وين الحاوي؟ وين الحاوي؟ وينك؟ قتلته قتلته. من هو؟ ذبحته والله. وانا صار ساعة بقول بدك حتدرس وابني الله يهديك وصلني لأعلى مراتب. قطعت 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 جحش جحش صار طول جحش. امشي امشي تعال هون تعال هون هون بهدلتني. فوت عم بهدلتني فوت. وش بيه قاعد يقول قتلته قتلته معطه؟ والله ما بعرف ايش صار معه برا. هذا من كثر الدراسة. لا تواخذنا من كثر الدراسة. بس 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 بهدلتني بس بس بهدلتني بس والله. ماخذ عادة نفس عادة ابني. دارس ما دارس عجل شنو هذا؟ والله الببجي. بس بس يا اخي بس بس بهدلتني بهدلتني بهدلتني. قوم قوم تعال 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 طلع عليك اسمع شوي. اسمع اسمع ركز ركز ركز. معك. بتروح لعند اللحام بتجيب لي احسن لحمه عنده. شلون شو؟ احسن لحمه احسن لحمه عنده. يلا يلا حباب يلا صبعي يلا يلا. لك عيفها عيفها. يلا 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 لك عيفها يا الله. لك روح. واحد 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 واحد. يا الله. هات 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 روح. مو فهمت علي؟ ايش بدي اجيب؟ بتجيب بتجيب روح انت. بتروح على اللحام. بتجيب لي احسن لحمه عنده. لحمه؟ يلا. لحمه ايش هو؟ لحمه. ايوه. لا تاخرها بسرعة. في عندنا كلب تحت. اصلخه اجيب لك احسن لحمه الله مصالح. لك شو اسوي الكلب؟ نسرقه ونطعميها. طيب الكلب بتبهدلني انت. روح روح لا تاخر. لا لا تاخر. بتجيب احسن لحمه. ها؟ تمام. ماشي؟ جيب كيلو. كيلو؟ كيلو. كيلو نص كيلو. اخي كيلو كيلو كيف كيف؟ خلص 7 كيلو. شغلني. والله يا اهلا وسهلا يا محمد، والله ما نفخ نفخ قلبي يا اخي الجيل هذا اخ اخ الجيل. يلا يلا. ايه تطمني عن احوالك، شلون شغلك؟ والله زين الحمد لله. شلون المزرعة؟ والله الحزتين البقرات. ايه. عجل وين ابنك يا اخي؟ والله تاخر علي ضايق. ها ها شلون؟ اصلا اريد اروح الحمام، نوبه جايب ابنك الحزتين ياكل حمام. ايه في؟ قوم خذ لي طريقة، اريد افوت على الحمام. تعال تعال تعال. تفضل. يلا يلا جاي. وين وين؟ ايه هون. وين هون؟ تعال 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 تعال. وين اللحمة؟ اسكت اليوم احكي تعال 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 تعال، ايش في؟ لك رحت على اللحام. ايه. تعطيني احسن شيء عندك من اللحمة. ايه. عم مش قال لي لحام، قال لي بعطيك لحمة نفس الزبدة. ايه. قلت لا يا ولد. عفرم عليك. روح على البقالية جيب زبدة احسن من اللحمة. عفرم. ايه. عم بقول له نقص زبدة صار من اللحمة. ايه. احسن. مظبوط ولا لا؟ ايه صح صح. ايه. وين رحت؟ رحت على البقالية، قلت له اعطيني الزبدة احسن من اللحمة. إيه، سوي بالك يا يوم، سوي بالك. يلا ايه. رحت على البقالية قلت له اعطيني احسن شيء عندك بالزبدة. ايه. قال لي شو قال لي؟ شوف شو قال لي؟ شو قال لك؟ قال لي اعطيك احسن شيء بالزبدة. الله اكبر. احسن شيء، ايش احسن؟ احسن شيء. عسل. عسل. ايه؟ قلت له يا ولد. ايه. روح على بياع العسل احسن لك. كمان. مبسوط ولا لا؟ ايه. شو قال لي بياع العسل؟ احذر شو قال لي؟ شو قال لك؟ قال لي بعطيك عسل نفس الشفاف المي. ايه. قلت يا ولد ليش اروح اشتري عسل احط مصاري؟ ايه. اروح على البيت باخذ قنية مي وخلص، مزبوط ولا لا؟ ايه مزبوط. يا اخي بس راحت عليك شغله وحده يا ابني. شو راحت يوم؟ صار لك ساعتين عم بتدور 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 بتدور، يعني واحد شحاطك. لا يا يوم، لا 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 تخاف علي. ايش سويت؟ لك انا ذكي. ايش سويت؟ اخذت شحاطة الضيف.